أنا التوت البلغاري، نكهة مميزة وحيوية، مليان فيتامينات وألياف، كل حبة فيها طاقة. أنا التوت الأسود، طعمي قوي مميز، مليان ألياف ومضادات أكسدة، قوة طبيعية في كل حبة. أنا التوت الأزرق، مشهور بذكاء الدماغ، مضادات أكسدة قوية، حبة صغيرة وتأثير كبير. أنا الفراولة البرية، أستصغر لكن طعمي 100% وأقرب للطبيعة من أي حد. أنا الفراولة، طعم حلو وقلب مليان فيتامين سي، صغيرة يمكن لكن فوائد كبيرة.